هذه رقية خاصة لإخراج العيون المتراكمة على جمال الوجه. ركزوا في سماعها واكتبوا في التعليقات ما الذي شعرتم به. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله يرقيكم من كل عين معجبة متراكمة على جمال الوجه. بسم الله يرقيكم من كل عين معجبة متراكمة على جمال الوجه. بسم الله العظيم أرقيكم من كل عين معجبة متراكمة على جمال العيون والوجه. بسم الله يرقيكم من كل عين معجبة متراكمة على جمال العيون. بسم الله يرقيكم من كل عين معجبة كثيرة متراكمة على جمال الوجه، على صفاء الوجه، على بياض الوجه، على جمال الوجه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. اللهم أخرج من الوجه كل عين متراكمة. اللهم أخرج من الوجه كل عين متراكمة نظرت وما بركت، نظرت وما قالت ما شاء الله تبارك الله. اللهم أخرج من الوجه تراكم العيون. اللهم أخرج من الوجه تراكم العيون. اللهم أخرج من الوجه تراكم العيون. أخرج من الوجه كل عين قوية نظرت وما بركت على جمال العيون، نظرت وما بركت على جمال الوجه، نظرت وما بركت على جمال الفم، نظرت وما بركت على جمال الأسنان، نظرت وما بركت. اللهم أخرج